السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شال مثلث من أحدث موديلات الشتاء السنة دي. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم، كمان ينول أعجبكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف مائل للسميك، هو يعني فوق المتوسط السمك بحاجة بسيطة جدا، مع 4 ملم لحجم الإبرة. بسم الله. في البداية ببتدي أكون 5 سلسلة، هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة للهواء. طبعا تقدري تشتغلي بخيط صوف متوسط السمك أو خيط صوف رفيع، أو طبعا أي نوع خيط انت حباه مع حجم الإبرة المناسب ليه. بنلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. نقدر نشتغل بلون واحد، ونقدر نشتغل بخيط شنجاه بتكون في منتهى الجمال والروعة. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة. بسم الله. بلف الخيط وأخرج منها 1 2 3 4 5. هسيب الأربع سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الأمامية الفرونت لوب، أسحب الخيط وأخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة داخل الفراغ هبتدي أرتفع 4 سلسلة. 1 2 3 4. والأربع سلسلة دول مش عمود باتنين لفة ولا حاجة، لكن هم مجرد سلاسل ارتفاع. ودايما على مدى ارتفاعك للشال كله، سواء رايحة أو راجعة، هترتفع 4 سلسلة. وداخل الفراغ هبتدي أكون 5 غرزة عمود بلفة، سلسلة 6 غرزة عمود بلفة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة، أصبح معايا حلقتين لأني هكون عمود بلفة واحدة. هدخل داخل الفراغ ومعايا كمان خيط البداية على الإبرة، أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم. كده عمود 2 3 4 5 عفوا. وبعد كده هاخد سلسلة واحدة بس، وبعد كده هبتدي اكون 6 عمود بلفة. الله اكبر، الله اعظم، والعزة والدوام لله. نفصل للصلاة يا بنات واكمل 6 عمود كمان وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6 بعد السلسلة اللي اخدناها في المنتصف. السطر اللي جاي بشتغله بشكل امامي، يعني فرونت بوست دبل كروشيه، غرزة عمود بلفة امامية بتكون هنشوفها مع بعض ازاي هنشتغلها دلوقتي. برتفع 1 2 3 4، وزي ما قلنا مع بعض دايما هرتفع 4 سلسلة. اول عمود هشتغل عليه كمان 2 عمود بلفة امامي. هلف الخيط، هاجي بقى انا مش هدخل تحت حرف الفي، لا، هاجي من قبل العمود اهو. بدخل ارفع العمود على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود امامي على نفس العمود الاول. كده اشتغلت كام عمود؟ اشتغلت 4 سلاسل و2 عمود امامي على العمود الاول. هيقابلني 5 غرزة عمود، هبتدي اشتغل على كل عمود منهم عمود امامي واحد. هلف الخيط، عندي فراغ قبل العمود وفراغ بعده. من الامام من وش الشغل، لو قلت خلفي يبقى من خلف الشغل، لكن امامي من وش الشغل. بدخل الفراغ اللي قبل العمود وارفع العمود عندي على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، هتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده عمود اللي بعده عمود امامي، اللي بعده عمود امامي. يبقى عندنا هنا كده 1 2 3 4 5. هنا هيقابلني سلسلة هشتغل فيها 2 عمود، سلسلة 2 عمود بلف. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 سلسلة في نفس الفراغ كمان 2 عمود بلفة. 1 2. ارجع هيقابلني 5 عمود، بشتغل 5 عمود امامي عليهم. 1 2 3 4 5.
العمود الاخير اللي هو طبعا عبارة عن مجموعة سلاسل، هبتدي اشتغل عليه 2 امامي، 1 2 وعمود عادي، لكن هو هيكون بنفس الطريقة لان ده اخر عمود عندي، فبيكون بنفس الشكل ده زي ما احنا شايفين. هبتدي ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4، والف شغل الناحية التانية. يبتدي طبعا شكل الشغل عندي ياخد الشكل ده. اصبح عدد الغرز عندي تحت كام؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، بالاضافة طبعا لغرزتين الزوايا. تمام يا بنات، زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. بنكمل السطر اللي فات، هو كأني بشغل تكرار السطر اللي فات بالظبط، وكمان لغاية ما اوصل للسطر رقم 8 هتبع نفس الطريقة او هشغل بنفس الطريقة. هلف خيط على الابرة، واول عمود بيقابلني بشغل عليه 1 عفوا 2 عمود امامي، بالاضافة طبعا للسلاسل الثلاثة اللي بتكون الاربعة اللي بتكون عندي في البداية. وارجع على كل عمود من الاعمدة اللي عندي هتقابلني هشتغل كده 1 اعمدة امامية، 2 3 4 5 6 7. حتى الأعمدة طبعا اللي في الزاوية نفسها بشتغل عليها أعمدة أمامية. يبقى كده 8 9. داخل بقى سلسلة الزاوية برجع تاني بكون 2 عمود بلفة، سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة 2 سلسلة مسافة وارجع تاني 1 كمان مرة 2. ارجع تاني اشتغل على الاعمدة كلها اللي تقابلني اعمدة امامية. انا عندي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9، بالاضافة طبعا للسلاسل الاولى بشتغل عليها 2 عمود بلفة امامي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، وطبعا في نهاية السطر بنشتغل 2 عمود بلفة بالاضافة للعمود الاخير، يعني 3 اعمدة في نفس الفراغ كده 1 2 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي وكمان 4 سطور بعد منه، يعني برتفع 1 2 3 4 وهلف شغلي من الناحية التانية. السطر اللي جاي هنا عندي انا اشتغلت 1 2 3، احنا قلنا مع بعض بنشتغل بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها السطرين اللي فاتوا دول، هي لغاية ما اوصل يكون عندي 8 سطور. السطر دوت وكمان 4 سطور بعد منه بشتغل بنفس الطريقة، ان اول فراغ ببتدي اشتغل فوق منه بعد الاربع سلاسل ارتفاع بشتغل 2 عمود بلفة امامي، وارجع فوق كل عمود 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 يقابلني، حتى العمودين اللي كانوا عندي تحت في الزاوية بشتغل عليهم بردك اعمدة امامية. لما بوصل لسلسلة الزاوية بشتغل عمودين سلسلة عمودين، وارجع اكرر بنفس الطريقة عمود امامي على كل عمود يقابلني. عند سلاسل الارتفاع بشتغل 3 غرزة عمود بلفة. هكمل كمان بقى الخمس سطور دول الباقيين وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلنا 8 سطر زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة اللي احنا قلنا عليها مع بعض، 1 2 3 4 5 6 7 8. السطر اللي جاي هيكون بداية طبعا لتأسيس الشكل الخاص بشالنا كله النهاردة. هبتدي ارتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. اول فراغ هشتغل فيه 3 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منه كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3 زي ما احنا شايفين. طيب بعد كده ببتدي اخد سلسلة، وبعد السلسلة هبتدي اروح هسيب بقى ايه، بصوا يا بنات، هبتدي اسيب تحت السلسلة الغرزة دي اللي احنا طبعا ايه كنا شغلينها تحت، مش هشتغل فوقيها. وبعد ما اخد السلسلة هروح للغرزة اللي بعدها اشغل كمان غرزة حشو. هاخد سلسلة هنسيب تحتها فراغ وهلف الخيط على الابرة واروح للغرزة اللي بعدها واشغل غرزة نصف عمود. ازاي بشغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة زي ما احنا شايفين، بسيب الفراغ اللي تحت السلسلة واروح للفراغ اللي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم التلاتة، 1 2 3 سلسلة، هنسيب فراغ ونروح نشتغل في الفراغ اللي بعده عمود بلفة 1 سلسلة، هسيب فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشتغل عمود ب2 لفة
1 2 لفة على الإبرة، وبدخل فراغي أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 4 حلقات، هلف الخيط وأخرج من 2 اتبقوا 3، هلف الخيط وأخرج من 2 اتبقوا 2، هلف الخيط وأخرج منه. سلسلة بسيب تحتها فراغ والف الخيط مرتين كمان على الإبرة، لأني هروح أشتغل في الفراغ اللي بعد اللي جاي دوت غرزة عمود ب2 لفة تاني. سلسلة والف مرة واحدة لأني هشتغل عمود بلفة واحدة، لكن أنا تحت السلسلة بسيب فراغ واروح في الفراغ اللي بعده وابتدي أشتغل عمود، سلسلة، بسيب فراغ واروح أشتغل نصف عمود هاف دبل كروشيه، سلسلة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبعد كده بروح أشتغل بسيب سلسلة عفوا فراغ من تحت واروح أشتغل حشو، سلسلة، هسيب فراغ واروح أشتغل في الغرزة اللي جاية كمان حشو، وارجع تاني أكرر سلسلة، بسيب فراغ واروح أشتغل نصف عمود، سلسلة، هلف الخيط على الإبرة مرة واحدة واروح أشتغل عمود بلفة واحد، سلسلة، ونشتغل عمود ب2 لفة، بسيب فراغ واشتغل في اللي بعده عمود ب2 لفة، سلسلة، وكمان عمود ب2 لفة، بنسيب فراغ مننساش تحت السلسلة، سلسلة، وارجع تاني اشتغل عمود، سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل نصف عمود. كده احنا خلاص داخلين على الزاوية زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. في المكان ده بعد ما خلصت نصف عمود هاخد سلسلة، هسيب فراغ واروح في الفراغ اللي بعده اشغل غرزة حشو، سلسلة، هيكون باقيلي عمود واحد بس طبعا بسيبه تحت السلسلة، وبدخل بقى في الزاوية عندي هنا هبتدي اكون 2 حشو، 1 2 سلسلة، كمان مرة 2 حشو، 1 2، ارجع تاني اكرر اللي عملته على جهة اليمين بكرره جهة اليسار، سلسلة، هسيب الفراغ الاول عندي اهو واروح للفراغ التاني واشغل غرزة حشو، سلسلة، وبكرر زي ما احنا اشتغلنا هنا بالظبط يا بنات في نفس الجانب دوت، بكرر نفس الخطوات وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين اخدنا كده حشو، هاخد سلسلة، هسيب تحتها الفراغ دوت واروح لاخر فراغ عندي بشتغل 3 حشو زي ما اشتغلت في بداية السطر، 1 2 3. السطر اللي جاي ببتدي ارتفاع سلسلة واحدة بس وهعتبرها فقط مجرد ارتفاع، وابتدي في اول غرزة ادخل اشتغل غرزة نصف عمود، وفي نفس الفراغ كمان 2 حشو، 1 2، هيقابلني غرز الحشو اللي بعدها كده 1 حشو، واللي بعدها كمان 1 حشو زي ما احنا شايفين، هتقابلني مكان السلسلة، هبتدي بقى في مكان السلسلة اخد زيها بالظبط ايه سلسلة، وفوق غرزة الحشو اللي بعد السلسلة هبتدي اشتغل غرزة حشو، سلسلة، وارجع اكرر نفس الاماكن اللي انا شغلاها، يعني انا هنا ابتديت بسلسلة حشو وهي تحت برضه كان عندي سلسلة حشو، هنا نصف عمود هيكون فوقيها نصف عمود زيها، سلسلة، وهنبص نلاقي عمود بلفة، بكرر يا بنات هو نفس السطر اللي فات بس مع اختلاف بس الاماكن اللي هي بتكون بداية السطر والزاوية ونهاية السطر، سلسلة، عمود ب2 لفة فوق العمود ب2 لفة، سلسلة، عمود ب2 لفة فوق العمود ب2 لفة، سلسلة، وهنروح نشتغل عمود بلفة، سلسلة، وغرزة نصف عمود، سلسلة، وعندي هنا غرزة حشو، سلسلة، هنسيب السلسلة طبعا وفوق غرزة الحشو اللي بعدها غرزة حشو، سلسلة، ونرجع تاني نكرر نصف عمود، بسم الله الرحمن الرحيم، سلسلة، ونشتغل عمود فوق العمود، عمود لفة واحدة، سلسلة، عمود ب2 لفة فوق اخوه، سلسلة، عمود ب2 لفة فوق اخوه،
سلسلة وهنلاقي عمود بلفة واحدة، سلسلة وهنلاقي نصف عمود، سلسلة طبعا انا بسيب تحتها سلسلة اللي زيها بالظبط، سلسلة وهيقابلني بقى غرزة الحشو اهي زي ما احنا شايفين بالشكل ده، سلسلة وهيقابلنا هنا بقى ايه غرزتين الحشو الموجودين عندي هنا في الزاوية كده، 1 2 داخل الفراغ اللي فيه السلسلة عندي هنا بقى في الزاوية يا بنات هبتدي اشتغل سلسلة حشو سلسلة حشو تاني. هنا عندي هنا سلسلة الزاوية اهي بشتغل حشو سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ حشو، هيقابلني غرزتين الحشو دول بشتغل حشو حشو، ارجع هتقابلني سلسلة بشتغل فوقيها سلسلة وفوق غرزة الحشو ابتدي تاني اشتغل غرزة حشو، احنا بس اخدنا سلسلة تمام كده، واكرر باخد سلسلة واكرر بنفس الطريقة نفس اللي انا اشتغلته في الجهة دي ايش هشتغله في الجهة دي برضه، نصف عمود سلسلة عمود سلسلة عمود باتنين لفة سلسلة عمود باتنين لفة سلسلة عمود بلفة سلسلة نصف عمود سلسلة حشو سلسلة حشو، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. بشتغل في اخر غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزتين حشو، 2 حشو وواحدة بس غرزة نصف عمود، هكمل لغاية ما اوصل للنهاية وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بدأ الشكل خلاص ياخد الشكل اللي احنا محتاجينه. موديلنا النهاردة السطر اللي جاي ببتدي ارتفع 1 2 3 4 وهعتبره عمود باتنين لفة والف شغلي الناحية التانية، فوق اول فراغ هو هبتدي اشتغل كمان 2 عمود بلفة واحدة، ابتدي اشتغلهم عمود بلفة عادي يعني مش امامي يا بنات. السطر اللي جاي اللي هنبتدي نشتغل بيه اعمدة امامية كده، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، كل غرزة بعد كده هتقابلني هشتغل فوقيها غرزة واحدة بس بدون اي خلاف، عمود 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 سواء فوق السلسلة او فوق غرزة. انا عندي هنا كده غرزة، هنا سلسلة ابتدي اشتغل فوقيها عمود، هنا غرزة، هنا سلسلة فوقيها عمود، اي فراغ يقابلني فوقيه عمود بلفة واحد. هنا اهو اشتغلنا على دي، هنا هيقابلني النصف السلسلة عفوا فوق النصف عمود كمان عمود سلسلة فوق السلسلة عمود فوق السلسلة عمود فوق العمود عمود فوق السلسلة عمود فوق العمود لغاية ما بوصل بشتغل فوق كل فراغ واحد عمود بلفة واحد بس لغاية ما بوصل لسلسلة الزاوية. بشتغل المرة دي بقى 3 عمود سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ اللي فيه السلسلة، وبكرر كده لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، فاضل لي اخر غرزة بس لسه ما اشتغلتهاش، نشتغلها مع بعض. هبتدي اشتغل فوق الفراغ الاخير وهو جايب كيرف مايل ما ننساش رقمه، هنشتغل 2 عمود بلفة واحد كمان مرة 2 وعمود باتنين لفة واحد. ممكن نعمل ده يا بنات في السطور الاولى اللي احنا اشتغلناها، يعني بدل ما كنت بشتغل في نهاية السطر عمود يعني 3 عمود بلفة واحدة، لا نشتغل 2 عمود بلفة واحدة وواحد بس باتنين لفة. تمام، انا بس بحاول ان انا اسهل على البنات المبتدئات. هبتدي ارتفع 1 2 3 4 وهعتبره عمود باتنين لفة، وفوق الفراغ الاول تاني هبتدي بقى اشتغل 2 عمود امامي على الفراغ الاول نفسه، واحد كمان مرة 2. بعد كده كل الفراغات اللي هتقابلني هيكون عمود بلفة واحدة بس امامي، عمود امامي عمود امامي عمود امامي لغاية ما بوصل الى الزاوية. سلسلة الزاوية بشتغل فيها 2 عمود سلسلة 2 عمود بلفة وارجع عمود امامي عمود امامي عمود امامي، وفي اخر فراغ بشتغل 2 عمود عفوا بشتغل 2 عمود بلفة وواحد عمود باتنين لفة بس كله بيكون امامي. هكمل السطر كله وارجع لكم نكمل اخر سطرين مع بعض، وبعد كده كله بيكون تكرار الاربع سطور اللي احنا اشتغلناهم، لا نقول الست سطور اللي احنا اشتغلناهم في الاخر مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص خلصت السطر دوت، وزي ما احنا شايفين لسه الشكل معانا مدي التعرجات دي. السطرين اللي جايين لما هنشتغلهم التعرجات دي هتبتدي تختلف معانا، اماكنها هتبتدي تختلف معانا.
في نهاية السطر برتفع سلسلة واحدة بس والف شغلي الناحية التانية. اول غرزة بشغل فيها 3 غرزة حشو، 1 2 3. بكرر بالظبط. فاكرين يا بنات السطرين اللي احنا اشتغلناهم اللي هم المفرغين دول، هم نفس الطريقة اللي انا بشتغل بيها زي ما احنا هنشوف دلوقتي مع بعض. طيب بعد ما اشتغلت 1 2 3 هاخد سلسلة وابتدي اسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده اشغل غرزة حشو بالشكل ده. اخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل نصف عمود، سلسلة بنسيب تحتها فراغ ونشتغل عمود بلفة واحد، سلسلة والف الخيط على الابرة مرتين واسيب فراغ واشتغل عمود ب2 لفة، سلسلة عمود كمان ب2 لفة، بسيب فراغ تحت السلسلة اهم حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. دايما الشيطان يحب يعكسنا، بس ايه، نستعيذ بالله من الشيطان الرجيم ويعقد لنا الخيوط كده بالشكل ده. سلسلة واخر حاجة اشتغلناها عمود ب2 لفة، نرجع تاني اسيب فراغ واشتغل عمود بلفة واحدة، سلسلة نسيب فراغ ونصف عمود، سلسلة هسيب فراغ واشتغل حشو. بصوا بقى الحشو دي هتكون فين؟ شايفين مكان الحشو ده؟ هتبصوا تلاقوها فوق غرزة العمود ب2 لفة تحت. اوكي، سلسلة بسيب فراغ واروح اشتغل كمان حشو، سلسلة بكرر بقى نصف عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود ب2 لفة، سلسلة عمود ب2 لفة، هو بنفس الطريقة. نفس ايه يا بنات الارتفاعات بتاعتي دي. المهم ان انا ما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة وبسيب تحتها فراغ. هكمل بقى بنفس الطريقة لغاية ما بوصل الى الزاوية. وصلنا كده للزاوية، وطبعا زي ما احنا شايفين، بصوا يا بنات هتبصوا تلاقوا ان عندي هنا لما جيت اشتغل العمودين ب2 لفة هنبص نلاقيهم ان هم يكونوا فوق الفراغات اللي كانت عندي. يعني هنا عندي عمود ب2 لفة، سلسلة عمود ب2 لفة، هنلاقيهم تحت حشو وسلسلة حشو. المهم ان انتوا هتبصوا تلاقوا ان الاماكن بتختلف، يعني اماكن الفراغات عندنا هتبتدي تختلف بحيث ان تدينا شكل غرزة الموجة المفرغة بالشكل ده واحنا بنشغل الشال مع بعض. طيب وصلنا للنهاية. هنا اخر حاجة كنت اشتغلتها غرزة نصف عمود. انا عندي هنا ايوه عمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة، عمود، نصف عمود، اخدت سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل حشو، هاخد سلسلة وهروح بقى للزاوية، بسيب تحت السلسلة فراغ واروح في الزاوية اشتغل 2 حشو، 1 2، واخد سلسلة وكمان مرة في نفس الفراغ 2 حشو، 1 2، وارجع اخد سلسلة هسيب تحتها فراغ واروح اشغل غرزة حشو، وبعد كده اخد سلسلة وبكرر بقى نفس اللي احنا عملناه هنا يا بنات. تمام، انا بعد غرزة الحشو دي اخدت سلسلة واروح اشتغل نصف عمود، عمود بلفة، عمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة، عمود بلفة، نصف عمود، سلسلة حشو، سلسلة حشو، وبعد كده سلسلة، واكرر نفس اللي احنا ايه عملناه زي ما احنا شايفين. هكمل وارجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هو السطر الاخير، وبعد كده نبتدي نكرر لغاية ما نوصل لنهاية السكارف او الشال. السطور من 9 و10 و11 و12، يعني عندنا 9 10 11 12. ارجع تاني اكررهم هم يعني السطر اللي احنا اشتغلناه اللي فات ده بيكون هو نفس تكرار السطر رقم 9. تمام يا بنات، وارجع بعد كده 10 11 12 لغاية ما توصلي لنهاية السكارف او الشال. هبتدي ارتفع سلسلة، وعندي اول فراغ ببتدي اشتغل فيه نفس التكرار بتاع السطر اللي هو رقم ايه 10. هشتغل غرزة نصف عمود واحدة، وفي نفس الفراغ 2 حشو، 1 2، ارجع فوق ال2 حشو هيكون 2 حشو زيهم، 1 2. هنا هتقابلني سلسلة وبعديها غرزة حشو، باخد سلسلة وبعد كده هروح اشغل غرزة حشو، ارجع سلسلة، كأني بكرر السطر ده خلاص بقى هو فوق النصف عمود نصف عمود. هي طبعا بصوا حرف الفي للنصف عمود لان احنا لافين الشغل من الناحية التانية، هتبص تلاقي حرف الفي ليها بعد الغرزة مش قبل الغرزة. سلسلة هنسيب السلسلة تحتها ونشتغل عمود فوق العمود، عمود بلفة واحدة، سلسلة
والف الخيط مرتين على الابرة فوق العمود ب2 لفة، عمود ب2 لفة زيه، وهكذا حتى نصل يعني فوق كل غرزة غرزة زيها، سواء بقى سلسلة او حشو او نصف عمود او عمود بلفة او عمود ب2 لفة، لغاية ما بوصل لسلسلة الزاوية بشتغل فيها حشو سلسلة حشو واحدة بس، وارجع اكرر السطر اللي هو رقم 11 اللي هو كان كل السطر عندي غرزة عمود بلفة واحد عادي فوق حرف الفي بشكل طبيعي، والسطر اللي بعده بيكون عمود بلفة ايه امامي زي ما عفوا زي ما احنا اشتغلنا مع بعض. وبفضل اكرر زي ما انتوا شايفين بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لنهاية الشال او السكارف. بس بكده بكون وصلت لنهاية الفيديو ونهاية فكرتي النهاردة. اتمنى تكون فكرة سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضل الله ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.